السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى، فيديو جديد. اليوم إن شاء الله معنا هاد جمالية ديال الخميرة البلدية الأصلية، الصحية اللي فيها بزاف المنافع اللي بزاف الناس ما كيعرفوهاش. الناس تاع زمان تبارك الله كانوا عايشين بها، كنتي كتشوفي السيدة كتسلمي عليها ما دايره لا دواء ما شاربه لا كاينه لا حتى شي حاجه. الخدود منورين والوجه كيلمع، وما شاء الله ما كاين لا حبوب ولا حتى شي حاجه، ما كاين لا كلف لا والو في الوجه. هادشي حيت كانوا الناس كيستعملوا غير المواد الطبيعيه والمواد والخضر البيو اللي ما فيها لا مبيدات لا حتى حاجه. وبالاخص كيركزوا على هاد الخميره البلديه كما كنقول دائما كيعجنوا بها الخبز، وكيديروا بها بزاف ديال العجائن، القرص، الحلوى، كل شيء. يعني خميره هذه اللي كاينه دابا المصنعه ما كانش زمان. جداواتنا وخوالاتنا وهذا كيعاودوا انه كانوا كيخدموا غير بهذه النوعيه تاع الخميره، وكانوا في صحه جيده. الحمد لله والشكر لله. تعلمنا مع الوالدين هاد كيفية استعمال هاد الخميرة. هي سهلة وواعرة في نفس الوقت، سهلة إلا تعتمديها وتخدمي بها دائما. ولكن اللي واعر فيها هو أنه ما كتبغيش تبقى ما تقيسيهاش زعما وما تخدميش عليها نهار من بعد النهار. هي هاد الخميرة راه دايرة بحال لاشين ديالك، الا ما طعمتيهاش وما خدمتيش عليها يوميا ما كتطلعش. هذا غير مثال عطيته ليك للسيدات باش يعرفوا الاهميه. الا خدمتي على هاد الخميره وعجنتي بها يوميا، راك كتاخدي صحتك في القريب العاجل، كيبان لك الفرق. والا ما خدمتيش عليها راه كتخدمي بالمواد المصنعه، وراه الانسان راه لا اله الا الله كيتخلط داكشي في الجسم ما كنعرفوه منين جا. عليناش الخميره في الفيديو السابق كيف صوبناها، هي واجده دابا. هي حليت القرعه، حركتها مزيان دائما بالخشب، ملعقه ديال الخشب. ودابا غادي نعبرها باش نقول لكم تقريبا. شوف تبارك الله ما شاء الله، شوفي دوك البويقات بحال البغرير ملي كنخمروه ما شاء الله. انا كنعبر فيها دابا باش نقول لكم تقريبا. هي ما خاصش ديري كميه قليله، خاص قد ما كثرتيها في الدقيق، يعني بحال كديري الثلث ديال الكميه تاع الدقيق معاه. ها هي جاتني هنا 300 يعني 300 غرام، 315 ماشي بزاف. مبغيتش نكثرها حيت عندي كميه قليله. دابا هذيك الزلافه هذه جوج زلافات اخرين ديال الدقيق. ها هي هذه عامره ديال الخميره، غنديرها مع الشعير هذه زلافه، وزلافه ديال القمح هذا كومبلي. وهذيك يعني 300 غرام و300 هي 600 وسميتها. و100 غرام ديال الفرينه هي 700 غرام، و300 غرام ديال الخميره هي هذاك الشيء كامل فيه كيلو ديال العجينه. غادي نعجنوها وغادي نخرجوا منها بزاف ديال الانواع. الخبز راه معروف كيفاش كيخرج، كتعجنيه وتخمريه وتقرصيه، ما تقرصيش بزاف تخليه غليظ وعاودي خمر شويه وتعاودي طيبيه. ولكن انا هنا غادي نخرج منها اشكال اخرين بعدو شويه على الخبز، لان انا كثرت الفيديوهات على الخبز. ولا اله الا الله. كنعجنو عجينه عاديه بلا ملح، كنأكد باش تاخدي منها اللي غادي نخليه وعاود المره اخرى. دائما تكون عندك ملي كتبغي تعجني ما كتوحلي ما حتى حاجه. هي اصلا حتى الغريبه هذه البهله كتعجنيها بالخميره البلديه وكتخمريها. كوريها سيداتي وديريها في اللاطه وخليها تخمر على خاطرها واحد 4 سوايع. عاد شعلي الفران، سخنيه مزيان، وكتجي نفس النتيجه. احسن كتكون هي اللي كتكون بلديه. والحلوه تاع زمان كيعشقها الجميع، ولا درنا بالخميره البلديه راه كتجي رائعه. كنعجنو هنايا انا راه كنجمع غير بيدي. يعني العجينه ديالي راه ما كندلكهاش، كنخليها غير خفيفه. هنا راه بانت ليا داك الطرف ديال الثوم باش نحيدو، ها هو باش طلعت هذيك القريعه ديال الخميره.
وصافي كنجمع الخميره. مبغيتش نجريها بزاف باش نهز القطعه. انتما شفتوا راه ما كتلصق باليدين ما حتى حاجه، كتجيني ساهله. انا ما صافي ولفتها، ما يعني ملي كنفيق الصباح كنصبقها هي الاولى، ولا كنقدر نعجنها بالليل. راه عجنتها بالليل باش في الصباح نحيد. هي يعني تكون خامره، كتهز شويه الوقت، غتدي لك الصباح كامل باش تخمر. اللهم بالليل الصباح كتلقايها هي القطعه اللي غنحيد. هي قربت لكم الكاميرا، قطعه يعني كتهزيها بيدك القدر اللي هذا باش كتكون عندك واجده، لان كتضربيها 3 ايام باش كتوجد. اللهم كديريها في قريعه. ها هو. وهنايا غادي غنرجع نفس القرعه ديال تاع فين خمرت. مره كتصليها ولا كتخليها هكا باش كتبقاش في هذيك الريحه المزعجه. ما هي غير ريحه تاع خمور طبيعي، بالعكس هذاك الشيء كله مفيد للجسم. صافي راه درت دابا الملحه ديالي، غادي ندخلها في الدقيق مزيان، نجمع الجوانب. عجينه عاديه. دابا هذا راه فيه القمح، الدقيق الكومبلي بالنخاله ديالو، والشعير حتى هو بنخالته. غادي يجي يعني اشكال اللي غنصيبها يجيو هائلين. فهاد الاناء ملي كندير درت غير الملحه والماء دابا جمعتها، ومن بعد غادي غنزيدو الاضافات باش نعملو عده اشكال بهاد العجينه. هذه عجينه ما كتصلحش غير الخبز، نديرو بها اشكال. صافي كنبقى نجمعها بهذا الشكل. كديريها خفيفه سيداتي، انتي شفتيها كيفاش دايره خفيفه اقصى درجه. يعني دابا تخرجي منها البطبوط، تخرجي تجريها شويه، تخرجي منها هذا البغرير، يعني بزاف ديال القرص، بتي بان صغار. تقدري ديري الحشوات، تخرجي بالك ميني بسيطلات صغيورين بزاف بزاف بزاف. المهم لا باز هي هذه. وملي تبغي تخرجي من اي شكل تخرجي من سيداتي حتى الكوكيز انتما غتشوفوه وغيجيكم غريب مخير. نعطيو لوليداتنا احسن من السقاطه ديال الزنقه. هذوك المواد الحافظه راه كيضروا لا الكبير لا الصغير في هذا الوقت. المناعه قليله، نحاولوا ما امكن نخدموا لوليداتنا في الدار، نطيبوا ليهم في الدار احسن شيء. وهنا راه مشيت نجيب الغطاء باش كنغطي دائما العجينه ديالي فاش كتخمر. والفران عندي سخنته مهيل، يعني بقى دافي باش نسد عليها تما ونخليها تخمر تقريبا 3 سوايع حتى 4 سوايع ولا اكثر. 6 سوايع مخيره كتخمر مزيان باش ملي كتعاودي تخليها ما كتجيك صعيبه. السلام عليكم ورحمه الله.